قلتي غادي ندوزو باتاي، واش غندوزو اتاي بتشيشه؟ راه يبقاو يضحكوا علينا ويقولوا لنا عروبيه. وفعلا المتابعين، لا ماشي غندوزو. السلام عليكم متابعين ديالنا العزاز، متابعين اختي خديجه، قناة اختي خديجه. الله يوقف معكم كما وقفوا معنا. كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله نتوما في احسن احوالكم، ومبروك علينا هذه الروية ان شاء الله اللي راه ما عرفتش طاحت في المغرب كله لا غير فاس. والله حنا فرحانين بهذا الشتيوه اللي طاحت هذا النهار، الله يرحمنا والله يعطينا على قد النفع. امين. والله العظيم الا يعني قلوبنا ارتاحت من الداخل ديالها، والله لا خرجنا فيها انا ولا مشينا فيها واحد الصخيره وجينا كنسبقوا على هذا الشيء ديال الدعم المتابعين. والله العظيم راه فيه غير قوة سير واجي سير واجي، مازال ما صوبنا حتى شي حاجة، والله الا مشينا فيها وجينا فيها، ولكن الحمد لله واخا نفسقوا ماشي مشكل، ياك يا لاله؟ فزقوا ونشفوا الحمد لله، الخير الا معاها. اللهم لك الحمد، الله يعطيها لنا على قد النفع. الحمد لله. السلام عليكم وليداتي، كي درتو لاباس؟ كي دايرين نتوما وليداتكم؟ كي داير حالكم؟ ها حنا معاكم نتوما معانا، الله يخليكم لينا. ايوا دابا رحنا في قناة خديجة، الا ما سجعوها شوية راها مريضه وراكم عارفينها، راه هي والوليد ووقفوا معاها. راني جبتها حدايا وقلت لها نوض يا بنتي، والله بالصفة المتابعين، راه نصور اللي كتب الله، وقلت راه نطيب لها شوية ديال السميده سخونة، هي عاد جبتها دابا عاد وخرجت تطيح، وقلت لها نطيب لك شوية السميده سخونة وانت حدانا. الله يجعل ربي يوقف معاكم ومع وليداتكم الا ما وقفوا معاه. الله يعلي درجتكم الا ما عليونا شوية، وديروا اللايكات ووقفوا معانا، وبكم وبالله مع النيان، وبكم وبالله زايدين لقدام شوية، كما كانش الوجوه ديالكم والدعوات ديالكم والهضره ديالكم الطيبة اللي رحنا مشاركينها معاكم، ورحنا بعدنا بحالنا هادي شحال، رحنا وليداتي حافظين الارض، واخا دوك الجناح كنبغيو نعليوهم ما عندنا معليه فيهم، الا ما سجعوها شوية وعليوها شوية وراكم عارفينها هي والوليد، وغاد تقرب شوية داكشي اللي جاب الله، داكشي اللي جاب الله. هما ما ناويينش القناة ديالها ولا ديالنا راها غتطلع وتعلى في السماء، حنا غاديين مع الحيط مع الحيط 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 حتى شي نهار ربي غيسجعنا، وبالفضل ديالكم ان شاء الله نوقفوا على رجلينا. على وجهكم المتابعين ان شاء الله غادي نستمروا. والله الا كما كتشوفوا يعني شحال هادي ملي مرضات اختي خديجة هاد الثلاث ايام هادي ما لاحت شي في قناتها، وقلت لها هاد النهار نجي نصوروا فيديو، واخا مسكينه راه ما فيها ما يهضر ولا ما راكم عارفين بنادم اللي كيمرض وكتجي هاد النزله راه خصو غير يتصنت المرض ديالو، ما خصو حتى شي حاجة. وجات اسماء مسكينه طلات عليها، جابت شوية ديال الديسيريه وبهيجه، ايوا ولا لا جابت الحليب والتيشا نديرو ان شاء الله العشاء. والله حتى حنا كنا مشهيين في هذا البرد مع فليو اختي خديجة. امين المصور ديالنا الصغير. وتحية لكم المتتبعين ديالنا العزاز، الله يحفظكم الله يكبر بكم الله يحفظكم يا ربي. دعاو معاك اختي خديجة الناس في الفيديو اللي حطينا في قناة الخواتات هذا النهار، دعاو معاك كلهم، دعاو معاك بالشفاء. الله يسهل عليهم كاملين ويعطيهم صحتهم يا ربي. امين. ويعطيهم من حيث لا يحتسبون. امين. ايوا الحمد لله. يعطيهم ما تمنى. الحمد لله. عرفتوا البنات راه من الليل الليل عاد كتزير عليك ديك النزله. انا دابا حتى هي ما كتكوني ما كتشربي لا دواء لا حتى شي حاجة. والله الا الحمد لله. شوفوا راسي راني حازمة من تحت، دايرة جوج دروع، دايرة واحد العصابة هكا حازمة بيها. عرفتوا الراس ديالي كيحرقني بزاف، عرفتوا ما كرهتش زعما الدواء راه الحمام عند الله، دوانا الله سبحانه. دابا انت ما تصلحش الله سبحانه نطلبوا ربي يشافي من عافية ويعافي من عنده. الله يخطيكم حنا كاملين. انا هو الراس وكيحرقني، وانت كتشوفي العين اش كتقبلي، داك الحريق ديال الراس وال tension اللي عندي في الراس كتبقى العين كتقبليها غاد معاها، غاد معاها. هذا الريح اللي دايز على كلشي كيعطيك اكثرية الحريق للراس والدوخه والحناجر ديالو والمفاصل والسخفه المفاصل. ايوا الحمد لله. اللهم لك الحمد. اللي جات من عند الله مرحبا بها، انا نشدو ما تجيكش غير من عند العبد. والله اللي جات من عند الله حنا طايعين، حنا طايعين، حنا معرضين لحجرنا، حنا معرضين حجرنا، حنا معرضين حجرنا، حنا تحتو غير اللي عطانا نشدوه، حنا راضيين بالحكم ديالو. طلبوا ربي يوقف معانا ويشافينا ويشافي امته الجميع. امين. واللي مريض الله يشافيه. راه كتزعجو لله الحمد. الحمد لله الحمد لله. عرفتو راه مي مسكينه قبلها كله معايا، هبطي هبطي هبطي، وانا عرفتو راه كنقولها خصني غير نعسي بلاصتي نشدها. والناس ما نتحركش منها. ايوا صافي، من جاو مورايا البنات دابا تشوفوا الفيديو في قناة الخواتات، صافي درت لهم خاطرهم وهبطت مع مي مسكينه حتى هي قابله معايا مع الدراري نيت ما قاريينش. ايوا هي هذيك، ايوا الحمد لله. ايوا هذه دار راه داركم بنتي، ما داركم حاضره داركم. وعلاش اختي خديجة دابا كنتسكناو حباب وكنتسكناو عائلة وخوت بعضياتنا، الا ما وقفناش معاك في هاد المحنة هادي في هاد المرض هذا، ومازال ان شاء الله نوقفوا معاك ان شاء الله منين تفكي على خير ان شاء الله يا ربي، والله العظيم امين. والله ملي يعني هي مسكينه كما عارفين، هي ولدها راجلها مسافر مسكين. البارح كنحمض زويتينات وكنقول هادو غادي نخليهم حتى تولد خديجة ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. حمضت شوية الزيتون وهرجت شوية وفي الليل وقلت خليه يعاود يحلا ونحمضو. ايوا ونطلبوا ربي الصحة والسلامة، حنا تحتو غير كنفرحوا اللي عطانا نقبلوه ان شاء الله يا ربي. وكنرجاو لحبيب ربي، كنرجاو حبيب ربي. انا راكم عارفين البنات راه ديما تنجي ديما تنمشي ديما، غير دابا عرفتي ملي تكوني مريضه ديك باش ديك القوة باش تنوضي وتحركي وواش هذا ما كايناش، داك الجهد ما كاينش. ولا الا بنتي الا ما درتيش الدراري راه ما تنوضيش. انا اقسم بالله الا كنت عابز، شتي كنت عابز انا والمرض، كنت عابز انا وياه، كنتحاربوا انا وياه، كنت عابز. النوبة تجيني البارده نطيح له، كنسمع الفجر كيودن والبارده فيا كنوض نصلي، وراه ربي عالم عليا، راه ربي عالم عليا، راه ربي عالم علينا، والحمد لله حنا مع ربي. الحمد لله، اللهم لك الحمد. الله يشافي كل المريض اللي في شي ضيقه، الله يفرجها عليه، الله يفرجها عليه، الله يدير لهم الطريق قدام الجامع، والله يحل البيبان، الباب اللي ما فيها بواب يحلها على كل مسلم، الله يجعل ربي يحل البيبان على كل مسلم. ايوا حنا ما دير يدنا لكم. انا راني رديت الماء يطيب، خليكم مع فاطمة تكمل لكم الفيديو ان شاء الله، هي تكمل معكم العشاء. يلا زيد معايا امين. ايوا انتم المتابعين ديالنا ديال الخيار دوز فيها يدي باش تكون فيها شي حجره ولا شي حاجة، راكم عارفين درت انا الرغيفه. ايوا يوسف قالوا لي درتي العشاء، درتي الغداء، غدا ولا عشاء؟ ولا غدا؟ انا غدا والفطور. يلا عاودي شنو درتي، انا ما نبقيش نعاود المتابعين شنو درتي. كي درتي ولدي؟ صورت في الماء، كبيتو في النص، في الطاوه، ايوا، وبطاطا غسلتها مزيان، زيد شوية مصوي، غسلتها مزيان وبديت درت الماء وزدت شي حاجة وسميتو درتها على البطاطا. واش عرفتي البوطه راسك؟ عرفتي تشرب لي؟ ايوا باش عرفتيها طابت؟ باش عرفتيها طابت بطاطا اللي سلقتيها؟ مشيت شفت ديت الماء ما كاينش وطفيتها. صافي الله يخليك انت راك رويج، الله يخليك صحيحتك، الله يخليك ماماك. ها؟ انت مرضي، انت كتعاون ماماك وكتاكل. ايوا شتي المتابعين الوليدات الله يخطيهم، والله ما الله يفرح اي واحد محروم من الوليدات، الله يفرحو باش كيتمنى، والله يفرحو باللي فيها الخير والله العظيم. يلا نبقاو انا وياك هادشي. شفت بزاف، شفت بزاف، ديرها غير رابعه وخيره لا 6 كيلو. يلا خليكم معنا المتابعين، نبقيوها راه فيها ما يتلقى. بسلام عليكم. وانتم المتابعين ديالنا العزاز، راه هادشي وجدات، ها انتم ولا امين انا عرفت عليها دابا عاد. لا راك عجبتها هاد الغليظة، راه جاتك كتجي زوينة. ايوا راني صيفط لوسي مسكين شوية مع ولدي، مع دابا الشتا والبرد سخونة يشربها باش يدفى في هاد البرد، وحنا ان شاء الله حتى حنا غادي نحطو باش نتعشاو محده سخونة، وتشرب خارجه شوية محده سخونة باش تدفيها، ولا لا مسكينه حتى هي. ايوا المهم شنو نقول لك، راه بقيت غير انا اللي واقفة. الله يشافيني ويعافيني يا ربي، خليني باش نبقى نقابلهم شنو عجلنا ونطيبنا يا ربي. والله الا المتابعين شحال مرة كنقول سبحان الله انا ما كنمرضش بزاف، ما عرفتش علاش. كيضحك، ولكن عطانا الله مرحبا بها. صافي غادي نكبو دابا وداك اتاي المتابعين. انا راه دابا تشوفني خديجة تقولي باش درتي اتاي باش، هانتوما ما يمكنش ما نشربش اتاي في الليل، ياك امين؟ هاي الكشكوشه. الكشكوشه. شوف المتابعين، راني انا والدراري كنشربوا اتاي كحزه امين شوية الله. والله الا امين راه غزال. فيه الشيبة. ركبوا على عمتك خديجة، غادي تقول لنا علاش درتو الليل دابا. كتقول كاتي ما مزيانش الفقر الدم، وصراحة الله ما مزيانش الدراري مع زكريا كان فيه فقر الدم وهذا ما خصوش يشربوا، ولكن غنبلا خصنا ندوزو. يلا انا نكب الشيشة نحطها سخونة باش ما تبردش. انا خليتها جارية شوية. ايوا نشوف خديجة واش ديرها في اليوم، ما نديرها ونشوف الا بغات ديرو هي ديك، ما بغاتش على خاطر. يلا ايوا الحمد لله على هادشي اللي عطانا الله، اللهم لك الحمد عليه. ياك امين. عطيك تحية وهضر. السلام عليكم المتابعين ديالنا، كدرتو لاباس؟ لا يعطيكم ما تمنيتوه، لا يعطيكم شي حجه. امين ولدي، الله يعطيك انت ما تمنيتي في حياتك، والله يعطيك النجاح انت ووليدات المسلمين اجمعين. يلا طفي الكاميرا وجهز معايا نمشي. والمتابعين شنو نقول لكم، انا قطعت وقال لي امين واحد الهضرة حنا اللي كنموت بالضحك. قال لي انت قلتي غادي ندوزو باتاي، واش غندوزو اتاي بالتشيشه؟ غيبقاو يضحكوا علينا ويقولوا لنا عروبيه. وفعلا المتابعين لا ماشي غندوزو اتاي بالتشيشه، لا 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 ما يمكنش. راه واحد شوية د المرقه. اجا امين هاي راه كتسخن، ها انتم راه بنات، انا ما راجلي كيقول لي انت كطيبي حاجة وانت كتسخنيها. ها انتم راه شوية د المريقه من الغدا غادي نسخنوها ونغمسو بها، فهمتوا؟ لما حيت اش غنقول لكم، زكريا والجلالي ما كتعجبهمش التشيشه بالحليب، اي حاجة بالحليب ما كتعجبهمش، خصهم المريقه. هادشي علاش درت كويس اتاي، اللي بغى يدوز مع مريقه يدوز، واللي بغى يشرب التشيشه بالحليب يشربها. المهم كل واحد ياكل اللي كتب له الله. هادشي اللي كاين ياك امين. دابا الفيديو انا وياك شحال فيه؟ ها دابا تكون شي مازال ما كملتش دقيقة مازال. ايوا المهم المتابعين الا كمل الفيديو تبارك الله، ما شفناكم ما شفتونا، الا ما كملش غنكملوا ان شاء الله مع اختي خديجة. لا ضروري ان شاء الله دقيقة. انا كنهضر في القناة خديجة بحال راه ديالي. يلا نمشيو عند خديجة. يلا.